بهذه الطريقه. كنشعلو على المكواة حاره، دابا المكواة راه حاره. ها هي كنصاوب قوموا بالتجربه الان. بهذا الشكل كناخدو الكوايه ديالنا كنشدو بهاد الجهه، كنتمشاوها بالطريقه هذه. ثم كنراقبو الان، نقوم بالمراقبه الان بهذا الشكل. كنصاوب ناخذ عاوتاني مقطع اخر كنضربو عاوتاني هنا بهاد الطريقه هذه. دائما كنشدو وكنجرو بهاد الشكل، فيها والو اللي عاودنا عاوتاني جوج مرات. بهاد الشكل. الحلقه تكون عجبتكم، اذا عجبتكم شاركوا في القناه، ضغطوا على الاعجاب، واي تعليقات مرحبا، والى اللقاء في حلقه قادمه باذن الله.